السلام عليكم اخوتي واخواتاتي، السلام عليكم وتحياتي لكم ونبغيكم. عمهم ينبطح انبطاحا ولا في التاريخ، عمهم تبون ينبطح لفرنسا لرئيس ماكرون، والهضره كي دايرة والاخر شتا عمك وعمي والزعيم، وحتى واحد ما قالها في العالم وحتى واحد. سمعتوا التصريحات تاعه ولا نعاودها لكم؟ نعاود لكم وغادي نقول لكم واحد اللقطة، واحد الحاجة، واحد النويطه باش يفهموا خوتي المغاربة. واحد النويطه قالها تاع جلاله الملك نصره الله وايده، واللي ما سمعش نسمعها له. وهكا راهي تبان باللي عمكم تبون ما راهش يخدم، راه متبع المواقع التواصل. المهم اخوتي واخواتاتي، عمهم تبون، وماذا بكم توصلوا له هذا الفيديو باش يدير واحد الحاجة ثاني، لا يخرج يصرح لهذاك الشعب مسكين يقول له لا، وهذاك الشعب اللي لا حول ولا قوة إلا بالله، يصرح يقول باللي لا كنت سكران ولا عادي، يقول له عادي. donc انبطح هذاك الانبطاح كاع، ولا يقول له لا وحنا تربطنا ثورة هكا كاع على المباشر، هكا كاع سمعها العالم، تربطنا ماشي علاقة، تربطنا ثورة، ياك باش باين باللي لا اله الا الله محمد رسول الله. قال له تربطنا ثورة وتربطنا علاقات وتربطنا الاولى قلت له تربطنا الثورة، ها. وثاني حاجة ياك تقول له باللي لا احنا ما نديروش على الصغار وهذوك غير صغار، وحنا من كنا حقا انت ما كنتش. واحد الهضرة ما على بالك ما يتنحللها في راسي باش ندير جملة مفيدة، والله ما تفهم، ما فهمتهاش، ما فهمتهاش هذيك الهضرة، ما عييت هكا نحللها هكا. ما جلالة الملك دغيا كلمة يقولها صافي دغيا ندير جملة، ما فهمتكش اخويا. قال له باللي لا بكري حقا انت ما كنتش، بين تاني للشعب هذاك الناعس الراقد، هذاك الشعب المسكين المقهور، بينت باللي انت من البكري 85 عام عندك ولا صافي انت راك من البكري، يعني بينت باللي ماكرون جديد، ها. لا حقا انت ما كنتش. قلت لك باللي هذا النويطه وهذا النقطة اللي نوريها ياك، واللي خفات على شحال من واحد غادي نقولها لكم النقطة، واللي هي نهار جلالة الملك قال أمد يدي الشعب الجزائري الشقيق، وراني نقولها ونعاودها وسمعوا مليح. وقال باللي حنا نهار اللي وقع المشاكل ما بين الجزائر والمغرب ما كنتو لا نتوما لا حنا. عاودها عمكم ياك، وقالها بواحد المهم قالها بهذيك تاع هذيك، دار لها شوية زواق شوية الوان، قال لها باللي لا، قال لها حنا ما اصلا ما كنت لا انت لا انا، ومن بعد قال لها انت ما كنتش. المهم قالها لها بواحد الطريقة والله بهلوانيه directe، وعجب عجبني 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 مين قال له داروها الصغار، حنا رانا كبار، قال له داروها الصغار، يعني الصغار راهم مخوفينك، ها راك تتبع في الصغار، هي بقات تتبع في الصغار، الصغار غادي يمرضوك حياتك، سمعت، وما تعرفش كاع من يخرجوا لك. المهم اخوتي واخواتاتي هذه هي الصراحة علاش انبطح، قلت لكم وعاودت لكم ونزيد نهضرها لكم، لان ها واش كاين العائلات الفلوس، او والله العظيم يضحوا بعائلاتهم عادي، المهم هما الاملاك تاعهم وهذاك الاخر تاعهم، المهم هما ما تشوهوش دوليا. المهم خوتي وخواتاتي تحياتي لكم، والله العظيم ما عرفتش كيفاش نشرح هذاك الهضرة نتاعه، معيت ندورها في راسي، ما عرفتش كيفاش نشرحها لكم. لا انت ما كنتش وانا ما كنتش، من بعد قال لا، لا كنا ما تفهمش. المهم راكم شتوا عمكم، يا كان يقول اجي. ونقزب لك ومخرج عينيه واو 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 واو. ايا من بعد برد، لا وماشي كيما هاك وداروها الصغار غير تما. ها هذه ما دوهاش عبره، ما دوهاش عبره، ساكته ومسكوته كاع لهاد الدرجه. ها الله غالب، قلتها باللي كاين العملاء والعصابات والشبيحات، ومازال مازال نجبد الشبيحات. وتحياتي للناس الامارات، ومازال عمي اردوغان، عمي الطيب رجب اردوغان، راني جايب لك الشبيحه اللي راهي في تركيا، اللي دايرين جنسية مغربية وجنسيه تركيه وشاريين تما الاملاك باش دايرين جنسيه. ومازال جبد لك عمي اردوغان، عمي الطيب رجب اردوغان، نوري لك اللي عندهم جنسية ثاني الاخر، الجنسيات هذوك ماشي d'origine ديال المغرب، هواويه وسماويه. المهم خوتي وخواتاتي، تحياتي لكم كاملين ونموت عليكم كاملين. قال لك عمهم ينبطح انبطاحا ولا في الاحلام، انبطاح غادي يدخل للتاريخ ويجي يقلد جلالة الملك نصره الله وأيده، نهار اللي قال له ما كنتوش، ما كنا لا احنا ما كنتو نتوما، نسامحوا. هي هو طبقها على ماكرون، قال له من وقع المشكلة هو قالها بواحد الطريقة، والله العظيم طريقة فكاهية، بغيت نقول حوجي حوجي حوجي. هاي والله بقيت غير نعاود في هذاك الفيديو نضحك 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 نضحك. انا يطلعوني نهضر، قلتها لك استسمح عمهم، استسمح من هذاك الشعب مسكين الناعس. عادي عادي تعاود تطلع تسكر ولا تضرب شي خطوط، تعاود تقول له والله غير سمحوا لي كنت سكران وانبطحت له، ولا كنت ها كنت طاير، كنت ما ها فقد الوعي وقلتها سمحوا لي. عندك تقول شعبي العزيزة، عندك تقول شعبي العزيز، هذه اللي راني نوصيك فيها. المهم اخوتي واخواتاتي، تحياتي لكم كاملين ونموت عليكم كاملين. والله غير غشت هذاك الفيديو، جيت هكا نعلق عليه، جيت نضحككم تاني معايا والله. المهم اخوتي واخواتاتي، نبغيكم ومازال مستمرين في فيديوهات اللايكات وال partage، الله يرحم لكم الوالدين، باش نزيد نسمعكم واحد الاخبار. غبرت عليكم ولكن انا هنا. المهم نختموها خوتي واخواتاتي كيما العادة والعوايد. عاش الملك نصره الله وايده. ايوه كل شيء بح. المهم اخوتي نموت عليكم، الى فيديو جاي ان شاء الله. ال partage ال partage وال like، الله يحفظكم.